السلام عليكم يا حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. انتوا شايفين وصفتي النهاردة هي خلية النحل اللي انتوا شايفينها دي. حلوة جدا وهشة جدا وخفيفة جدا، وهتعجبكم قوي قوي، وهتعجب ولادكم للمدارس وهيحبوها جدا. وهي اقتصادية جدا وامكانياتها موجودة في كل بيت. هنطلع مع بعض كده نشوف الوصفة بتاعتنا. شايفين طرية ازاي؟ طرية وقطنية جدا وجميلة جدا. يلا بينا نشوف الفيديو مع بعض. الوصفة بتاعتنا حبايبي تلات اكواب دقيق بمعيار اي كوباية عندك انت بتعمليها، ورشة ملح صغيرة، ومعلقة سكر كبيرة كده، وهنضيف عليهم معلقة الخميرة. طبعا الخميرة انا بشتغل بيها فمش محتاجة احطها في لبن واسيبها تخمر شوية واجربها، انا بشتغل فيه بيها على طول فعارفة الخميرة اللي معايا ايه. هنحط كمان ربع معلقة خميرة، وهنحط عليهم كوباية لبن، ولو عندك كوباية لبن بودرة بيبقى افضل، لبن بودر افضل يعني. وطبعا مقدار الدقيق هياخد مقدار المية او اللبن اللي انت هتحطيه. احنا مش بنحدد السائل اللي احنا بنحطه في الدقيق، لان الدقيق بحسب خامة الدقيق. وهنروح بيهم على العجان. وادي العجينة بتاعتنا بعد ما عملتها في العجان واتعجنت كويس جدا اهي. بصوا يا جماعة، ما تبقاش ناشفة قوي وما تبقاش طرية قوي. اهي العجينة حلوة جدا وناعمة قوي. دلوقتي احنا هنسيبها دلوقتي. على فكرة هي اخدت مني كوباية ونص لبن، وممكن تعملوه عادي بالمية مفيهاش حاجة يعني. هنسيبها دلوقتي تخمر، هنغطيها ونسيبها تخمر لمدة نص ساعة، وهنرجع نشوف هنعمل ايه تاني. والعجينة بتاعتنا بعد ما خمرت اهي حلوة اهي، خمرت حلو. هنعمل ايه وهي كده موجودة؟ هناخد منها كده، هنقطع مقاسات كده صغيرة كده، شايفين المقاس ده؟ وهنحطها كده، وهناخد تانية كده على طول. نحاول كله يبقى مقاس واحد.
وبكده احنا خلصنا العجينة، كورناها كلها كده. احنا بقى هنيجي للحشو. الحشو معانا جبنة، اي نوع جبنة تحبيه، وبتكون الافضل جبنة مثلثات او جبنة كيري، وزبيب وعليه سكر، وممكن لو بتحبوا القرفة بتحطوا عليه قرفة، بس احنا مش بنحب القرفة. ومعانا برضو شوكولاتة هنحشو اي نوع حشو تحبيه. احنا دلوقتي هنبدأ بأول واحدة عملناها اهي. هنمسكها كده، هنفردها كده، بنفردها كده، وبناخد حشو الجبنة فيها، وبنقفل عليها الجبنة، وبنقفل عليها العجينة كده. ومعانا صينية طبعا بنحطها في الصينية كده. وهنعمل التانية. معانا برضو الجبنة كده. حاجة سهلة وخفيفة جدا، والبنات كلهم هيعرفوا يعملوها وهيبقوا شاطرين ان شاء الله. هناخد واحدة تانية بقى، هنعملها بالزبيب والسكر. انا هوريكم كله، هكمل الباقي مع نفسي. بنبططها كده كويس. في ناس كتير بتحب القرفة وبيبقى فعلا طعمها جميل، بس انا ولادي مش بيحبوها، فانا بعملها بالزبيب والسكر، بس هي برضو بالقرفة بتبقى حلوة. هنا بقى هنحط نوتيلا، شوكولاتة، اللي انتوا عايزينه، اللي بتملكوه بتحطوه. هنكمل الباقي كله وهرجع لكم.
وخلصناهم كلهم كده وسويناهم كده بالطريقة دي. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب حبة لبن كده، هنحط عليهم معلقة سكر وهنقلبهم مع بعض، وهنحط عليهم ايه بقى، يعني زي معلقة زيت كده. معلقة الزيت دي بس عشان تحمر، بتخلي كده بتدي لمعة حلوة لخلية النحل كده. وبنديهم بنمشي عليهم كلهم كده. طبعا السكر بيحمر وشها والزيت بيديها لمعة حلوة. على فكرة دي بتفرح الولاد قوي، بيبقى شكلها حلو، بيبقى طعمها كمان خطير. وهنحط عليهم سمسم، ولو في كمان حبة البركة ماشي. وبكده وبندخلها الفرن على درجة حرارة 180 في الرف اللي في النص. وادي حبايبي خلية النحل لسه طالعة من الفرن اهي، لسه طبعا سخنة خالص مولعة. فاحنا هنجيب مية بسكر كده، هندوبهم في بعض وهندهن الوش كده وهي سخنة. السكر بيديها حلاوة وبيطري وشها. هي طبعا بتتشربوا على طول. بتشربوها كده كويس قوي بالسكر، ميه بسكر. وبعدين بتجيبوا كيس عشان تحتفظ بطراوتها، بتجيبوا كيس كده بتغطوها بيه. احنا طبعا مش بنرش عليها ميه من فوق زي ما بيعملوا بالبخاخه، وهنغطيها بحاجه كده اهو، بنسيبها لمده 10 دقايق. وادي حبايبي هنشيل من عليها الغطا والكيس. الكيس عطاها طراوه، يعني في ناس بتعملها بالميه وترشها بالميه، لا احنا حطينا عليها الكيس تحتفظ بطراوتها اهي. اهي جميله جدا وشكلها تحفه وطريه جدا. حلوه جدا جدا. ولو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوناش في الشير واللايك والاشتراك في القناه. انا ممكن اقطع لكم كده نشوف. واحده كده، شايفين طراوتها، سفنج خالص خالص. جميله جدا. دي اللي بالشوكولاته حلوه جدا. بصوا حشوتها
حتى سواها من تحت برضو جميلة جدا وهتعجب ولادكم جدا. يا رب تكون وصفتنا النهاردة عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله.